أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة نعاسا نعاسا يغشى. نعاسا يغشى. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أم- غم غم أمانة وعسى يغشى. نعاسا نعاسا يغشى. نعاسا يغشى. يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم. يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم. وطائفة قد أهمتهم أنفسهم. وطائفة قد وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية. يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية. يقولون هل لنا من الأمر من شيء. يقولون هل لنا من الأمر شيء. يقولون هل لنا من الأمر من شيء. يقولون هل هل لنا يقولون هل لنا من الأمر من شيء. يقولون هل لنا من الأمر من شيء. قل إن الأمر كله لله. قل إن الأمر كله لله. يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك. يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك. يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هنا. يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. يقولون
لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم. قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم. قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم. قل لو كنتم في قل بيوتكم قل لو كنتم قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الرب لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم. وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم. ول- وليبتلي وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم. وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم. ولي ولي وليب وليبتلي الله وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم. وليمحص ما في قلوبكم. وليمحص ما في قلوبكم. والله عليم بذات الصدور. والله عليم بذات الصدور. दोबारा शुरू से पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى. ثم أنزل ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى يغشى طائفة منكم. يغشى طائفة منكم. طائفة منكم. يغشى طائفة منكم. وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية. وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية ظن الجاهلية. ظن الجاهلية
يقولون هل لنا من الأمر من شيء يقولون هل لنا من الأمر شيء يقولون هل لنا من الأمر من شيء يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم وليبتلي وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم وليمحص ما في قلوبكم وليمح وليمح وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات ولي الصدور وليمحص ما في قلوبكم وليبتلي, والله عليم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم وليمحص وليمحص ما في قلوبكم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور والله عليم بذات الصدور